وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. اسمك ايه؟ جنى. انت متابعانا يا جنى؟ طبعا. يا نهار ابيض، ايه انا الجمال بحب صوت حضرتك جدا والله ومتابعة. ده انا اللي بحبك يا جنى. ايه الجمال ده يا جماعه؟ اللهم بارك يا رب، بسم الله ما شاء الله عليكي. انا بجد مبسوطه ان انا شفت حضرتك النهارده يا والله. نهار ابيض على العسل، ده انا اللي مبسوط ان انا شفت حضرتك النهارده. ايه الجمال ده؟ ايه الجمال ده يا جماعه؟ ما شاء الله كده الحجاب بتاعها الجميل كده وداخل علينا تقول لنا انا مبسوط ان انا شفت حضرتك. اللي انت عندك كام سنه على الحجاب اللي انت لابساه ده؟ عندي 11 سنه. 11 سنه ما شاء الله. في سنه كام بقى يا جنى؟ انا داخله اولى اعدادي. ومتابعانا من قد ايه بقى؟ لا من زمان. من قد ايه من زمان كده؟ من حوالي سنتين. من سنتين؟ ده احنا اصلا بادئين من سنتين يا جنى. متابعانا من اول ما بدانا. وايه اكتر ايه مشهوره لينا بقى؟ وقال فرعون ذروني. اللهم صل على النبي. طالما قالت الله وقال فرعون ذروني يبقى في حاجه جايه في السكه. قولي كده وقال فرعون ذروني كده. وقال فرعون ذروني اقتل موسى وليدع ربه اني اخاف ان يبدل دينكم او ان يظهر في الارض الفساد. بس يا جنى يا نهار ابيض عليك يا جنى. ايه الجمال ده يا جنى؟ هو كل جنى حلوه كده؟ ده كل جنى حلوه كده احسن من بنتي جنى. اللهم صل على النبي. انت بتضحكي، انت مالكيش حل. اللهم صل على النبي عليك. انا مبسوطه ان انا شفت حضرتك النهارده والله وسعيده جدا. يا ستي سعيده ايه ومبسوطه ايه؟ ده انا اللي سعيد ومبسوط. انا نفسي من زمان في حلقه ترند يا جدعان. لقيت جنى جت لي بالترند. جنى الترند النهارده. اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله. لو انت حافظه الحاجات دي من زمان يعني انت بتعرفي تقلدي شيوخ؟ ومعديه عليا كده لقيتيني بتصور؟ اللهم صل على النبي يا جماعه. انا مبسوطه يا جدعان. هي بتقول لي انا اللي مبسوطه. لا انا عايزك بقى كده تاخدي راحتك وتسمعي لي وقال فرعون ذروني كامله. هنشوفوا انت احسن ولا رمضان الطوخ. لو طلعت احسن مني هديك اللي انت عايزاه. طبعا انا ما جيش جنب حضرتك. لا بقى تواضع يا جنى. يا جنى انت مالكيش حل. ده انت لو كبرت كمان شويه هتقطع علينا يا جنى. قولي بس قولي. وقال فرعون ذروني اقتل موسى وليدع ربه اني اخاف ان يبدل دينكم او ان يظهر في الارض الفساد. وقال موسى اني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا جدعان؟ ده انت يا بنتي مالكيش حل. الله يكرمك. انت طلعت لي منين؟ ايه الجمال والجلال ده يا جدعان؟ ده لا هنا ساسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا الجميل. طب انت حافظه حاجه تاني؟ والله انت حافظه حاجه تاني؟ يعني انا استاذن معاليكي، استاذن حضر السياده معاليكي يا محجبه يا جميله ان انت تقولي لنا حاجه كمان. انا هقول لك حاجه بصوتي بقى. بصوتك تمام. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون حتى إذا جاء
هو قائلها ومن ورائهم برزخ ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. اقسم بالله يا جدعان، يعني حاجه زي سعد الغامدي، حاجه زي فارس عباد، يعني قارئ كبير. يعني الموضوع مش موضوع صغير. يعني انا بسمع بنت عندها كام سنه، 11 سنه، بسمع بنت عندها 11 سنه كانها قارئ كبير. انا مش عارف ازاي، انا بسمع ما فيش غلطه. يعني اللي هو ايه، خلاص توكل على الله روح يصلي في الحرم. ما شاء الله تبارك الرحمن عليك يا بنتي. ايه ده؟ ايه التوليفه دي؟ يعني انا مش عارف اللي انا مع حضرتك. بسم الله ما شاء الله على اللي بيولف التوليفه دي يا جدعان. لو انت بتعرفي تقلدي حد تاني غير الشيخ خالد الجليل؟ تمام، الشيخ ياسر الدسري. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. لا يا جدعان، متمكنه ما شاء الله عليها والله العظيم يا جدعان. قارئه ومنشده للتاريخ، والله العظيم للتاريخ. ربنا يبارك فيكي. يعني انت كنت بتقولي لي في الاول انا مبسوطه ان انت كنت معايا، يعني اللي انا معاك او اللي انا شفتك. انا اللي مبسوط قوي ان انت عديتي عليا وانا واقف. يعني ابوك اهو انا هبوسه 30 مره والله العظيم. انا عارف انتوا بتقولوا لي بوس لنا ابوها، والله لا ابوسه والله العظيم. ما شاء الله عليه، ربنا يزيده يا رب. بابا اسمه ايه؟ الشيخ إيهاب. الشيخ إيهاب، هو شيخ فعلا. الشيخ إيهاب ولف لنا توليفه اسمها جنى المعجزه. ربنا يبارك فيه يا رب ويكرمه كده ان شاء الله، ويخلي كل اطفاله كده. عندك اخوات زيك كده ولا انت بس؟ يعني ان شاء الله يبقوا زيك كده وزينا كده، احسن مننا كمان باذن الله. يلا يا جماعه، انا عايز جنى ترند اول على كل وسائل التواصل الاجتماعي. اسيب لكم الصفحه بتاعتها في الكومنتات. اصبح الصبح الاقيها على كل الناس اللي عندها ال3 مليون اللي عندي جنى. يا جدعان فجروا لها الدنيا يا جدعان. الناس دي ما ينفعش تروح من ايدينا كده. ارجوكم اسمعوا مني، انا عارف انا بقول لكم ايه. البنت دي رهيبه والله العظيم ما بهزر. يلا سلام يا جنى، سلام عليا بقى. سلام.